السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهوة امال. بمناسبة حلول نصف رمضان اليوم غادي نقدم لكم كسكسو بالتفاية كيجي رائع وبنين وبطريقه جد سهله. نتمنى يدخل علينا نصف رمضان باش ما كيتمناو ان شاء الله يا رب. ندوزو المقادير. بالنسبه للمقادير عندنا كيلو ونص ديال البصله، فالنصف غادي نعسلوه مع الزبيب والنص الاخر غادي نديروه مع الدجاج. بالنسبه لي انا درت دجاجه كامله، فبالنسبه لكم تقدروا ديروا اللي بغيتوا، يعني على حسب افراد العائله ديالكم. عندي زلافه ديال الزبيب الحمر هنا اللي غسلته من قبل بميها سخونه. عندنا الربيع يعني القزبر ومعدنوس. عندنا تقريبا زلافه كبيره ديال الحمص اللي مفزق من قبل. عندنا معلقه كبيره ديال السمن. عندنا كنور. وبالنسبه للعطريه غادي نحتاج البزار والملحه السكينجبير والخرقوم. وغادي نحتاجو عندنا هنا كاس تقريبا ديال العنبه، نص زيت البلديه ونص الزيت العادي. فهاد الكسكسو كيجي جدا رائع وما كيحتاجش مقادير بزاف وجد سهل. بالنسبه للدجاج فراه من قبل غسلته بالحامض والملحه، يعني راه مغسول مقاد. دابا غير غندوزو نعطروه باش نبداو الطياب. بالنسبه للدجاجه ديالنا فغادي نعطروها بشويه البزار الخرقوم الملحه والسمن. غادي ندخلوا العطريه فهمتي غنخلطوها مزيان، درنا فيها شويه ديال الزويته بلديه وغادي ندخلوها مزيان العطريه حتى باش يجينا الدجاج مدغمر ما يجيش ما معطرش. فكندخلوا العطريه كيف ما قلت لكم مزيان، هو راه ديجا مغسول بالملحه يعني ديجا مغسول. دابا غير العطريه ديال قبل النصيف، فكندخلوها مزيان لداخل. عندنا كما قلت لكم الملحه الخرقوم شويه ديال السمن كيعطيها مذاق رائع حتى هي. انتوما شدوا الدجاج ديالكم تقبوه ضروري بشي فرشات اولا شي خطير ديال الشوا باش العطريه تدخل للصدر مزيان ويجيكم الدجاج بنين. صافي كتبقاو بهاد الطريقه حتى كنساليو الدجاجه ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. يعني العطريه صافي وصلات مزيان، نخليوها وندوزو للنصيب. كيف ما كتشوفوا كنربطوها بهاد الطريقه. صافي كتربط كما باش رجليها كنجمعوهم صافي كنخليوها ترتاح ندوزو للكسكسو ديالنا. في البرمه ديالنا درنا كاس ديال الزيت اللي عندنا مع نص كاس ديال الزيت البلديه مع الروميه كنديروها باش نشحروا الدجاجه ديالنا. فكيف ما شفتوا الدجاجه حنا عطرناها من قبل، دابا غادي نحطوها كتحطوها على صدرها بهذا الشكل. فممكن مقدار الدجاج ما ديروش دجاجه كامله، ديروا غير النص اولا غير على حسب افراد العائله ديالكم. كنخليوها تتخلى شويه وكنزيدوا العطريه شويه ديال العطريه. عندنا السكينجبير الخرقوم وعندنا البزار وعندنا الملحه والخرقوم كما قلت لكم، وكنزيدوا شويه ديال السمن فوق منها بهذا الشكل. زيدوا شويه ديال السمن. تعرفوا حنا ديجا عطرنا به الدجاجه ديالنا، بقات هو كيطلق بنه رائعه في الدجاج ديالنا. صافي نخليوها تتخلى نزيدو كنور حتى هي تتخلى مع الدجاج. صافي نحركو الدجاجه ديالنا ضروري نردو ليها البال. التحريك المستمر. فكيف ما قلت لكم من قبل راه البصله النص غنديرو مع الزبيب كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ما خلينا الدجاج ديالنا كيتقلى بوحدو في الزيت، فغادي نزيدو تقريبا زلافه ديال البصله اللي قطعناها مشلضه بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نزيدوها باش تشحر معاه اكيد مع التحريك المستمر. باش كاع ما تلصق لينا البصله ديالنا في القاع ديال البرمه.
بالنسبه للناس اللي كيبغيو كسكسو يرافقوها مع الخضره، يعني بالتفايه مع شويه الخضره، فممكن ترافقوها مع شويه ديال اللفت والقرعه الحمراء وكورجات، فجوج حبات جوج حبات. خيزو كورجات تيجيو زوينين. المهم كيبقى داكشي حسب الرغبه. فانا كيف ما تشوفوا تنحرك الدجاجه ديالنا مزيان باش كاع ما يسقط لينا الصدر ديالها في القاع ديال البرمه، ونخليو البصله تشحر مزيان، عاد نزيدو بقيه المقادير. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما البصله ديالنا دخلها الطياب، فاكيد انا كاع ما حبست التحريك، فكتبقى صافي كنحسوا بها دخلها الطياب، فكنضيفوا ليها زلافه د الحمص ديالنا. فانا غنديرو بالتفايه والحمص، وغندير صبروا معدنوس اللي عندي هنايا ربطتهم من قبل ونقيتهم اكيد مع التحريك المستمر. بالنسبه للسقيان فانا سقيتها بميها سخونه او غليانه مع التحريك كما كتشوفوا معايا. فعندي الماء ديجا غليان هو اللي غادي نسقي به. كيف ما كتشوفوا معايا ما غاديش ياخذ لكم الوقت بزاف في الطياب، فقط الماء خصو يكون فايتي دجاج شويه. بالنسبه لي انا غادي ندير عود ديال القرفه نخليه يطيب معاها. اللي ما عندوش عود ديال القرفه فممكن ديروا معلقه ديال القرفه باش يطلق بنه زوينه في الدجاج وكيعطينا مذاق زوين في المرقه اون جينيرال. هذا هو العود القرفه اللي غادي ندير انا، فغنديرو غنخليه غير شويه يطلق البنه وغادي نحيدو باش كاع ما يطلق ليا المروريه. بالنسبه لكم نتوما ما عندكمش ممكن ديروا غير معلقه صغيره ديال القرفه حبوب اولا بودر. البصله اللي قطعنا شرائح رقيقه درتها في كاسرونه اولا كوكوط صغيره، درت فيها شويه ديال الزيت، شويه ديال العطريه، درت البزار الخرقوم والسكينجبير صافي، وغادي نبقاو مع التخليط المستمر باش ما تلصقش لينا. درت معلقه صغيره ديال السمن، فممكن اللي ما تيبغيش السمن يعوضها بمعلقه صغيره ديال الزبده. فكنخليوها حتى كتهبط مزيان البصله ديالنا وما تغفلوش عليها وما تزيدوش العافيه بزاف، خليوها تكون متوسطه باش كاع ما تلصق لينا. ضروري نبقاو مع التحريك المستمر حتى تهبط لينا مزيان باش نزيدو الزبيب ونزيدو شويه ديال القرفه وشويه ديال السكر. ما تحبسوش التحريك كيف ما قلت لكم. كيف ما كتشوفوا معايا البصله ديالنا كيفاش هبطات، فهبطات مزيان، بقيت مع التحريك المستمر حتى البصله طلقات الماء ديالها. فدابا غادي نزيدو الزبيب اللي غسلناه قلت لكم من قبل بميها سخونه، غادي نزيدوه كامل مع التحريك المستمر ونخليوه حتى هو يهبط شويه. عاد غادي ديك الساعه نزيدو العطريه ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. فكتبقاو مع التحريك المستمر وما تزيدوش البوطه بزاف باش طيب على خاطرها. كيف ما كتشوفوا معايا فها هي البصله ديالنا صافي طاحت مزيان، يعني راه ما كنزيدو فيها لا ما لا والو باش تعسل مزيان. فغادي نزيدو 4 المعالق ديال سنيده، 1 2 4 المعالق ديال سنيده، وغادي ندير 3 المعالق ديال القرفه، 3 المعالق كبار، وغادي نحركوها مزيان. فهاد السنيده ديالنا فرا مع السخونيه كتطلق الماء صافي، ونخليوها هكا حتى تنشف لينا مزيان وتعسل تجينا معسله بنينه. فكيف ما كتشوفوا معايا ما فيهاش ماشي صعيبه نهائيا. صافي كنبقاو بنفس الطريقه حتى كتنشف لينا مزيان صافي، ديك الساعه راها تعسلات. كيف ما قلت لكم ما تزيدوش البوطه بزاف باش كاع ما تحرق. نتوما كتشوفوا معايا سنيده ديالنا والبصله طلقات الماء مزيان، ففي هذا الماء غادي تكمل التعسل ديالها، يعني ما تحتاجوش تزيدوا الماء نهائيا. الا زدتوه ما غاديش تبغي تعسل، خليوها تاخذ وقتها في التعسل. حتى الدجاجه ديالنا ما تنساوهاش من التحراك، فممكن تضيفوا
معلقه ديال مطيشه الحك، تا هو كيجي رائع، تعطي مذاق زوينه. فقط معلقه كبيره. ومع التحريك الدجاجه ديالنا ما تنساوهاش. صافي، ها هو الكسكسو ديالنا مازال كنفتلوه، ولا السميده ديالنا باش توجد لينا ان شاء الله. وتكون الا خليتوها تحرقات اولا شدات ليكم البصله، فكتجي فيها بنه ديال المروريه. فعليها من الاحسن ديروها فشي كوكوط تكون ثقيله اولا كاسرون تكون ثقيله، ما ديروهاش فشي حاجه خفيفه باش كاع باش تصعب عليكم الخدمه. من بعد ما خلينا لاصوص ديالنا يطيب، فكندوزو باش نفتلو السميده ديالنا. فممكن نتوما ديروا كسكسو اولا اللي بغيتو، فانا كنفضل السميده. المهم كنزيدو شويه ديال الماء تدريجيا ونفتلوها مزيان. بهذه الطريقه كتجي ساهله وما فيهاش العذاب نهائيا. فكنبقاو نفتلوها بهذه الطريقه، ونبقاو نزيدو شويه ديال السميده شويه شويه. انا بالنسبه ليا درت كيلو تقريبا، درت كيلو. كنخلي واحد زلافه منه باش نبقى نفتل ونزيد شويه كيف ما كتشوفوا معايا. فكنبقاو بهذه الطريقه. اكيد كنزيدو سميده تدريجيا، بحال كيلو كتحيد منه زلافه تقريبا اولا زلافه لارو. فكتزيدوا الماء تفتلوها شويه وتزيدوا شويه من هذيك اللي بقات، يعني من هذيك الزلافه اللي بقات. كنبقاو بنفس الشكل بنفس الطريقه كيف ما كتشوفوا باش تجي مفتوله مزيان. بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا معايا. فراه جد سهله. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا كسكسو، كيبقى داكشي حسب الرغبه، وبالنسبه للقياس فتيبقى داكشي حسب عدد افراد العائله. صافي كنزيدوا الماء شويه صافي، ومن بعد عاوتاني كنزيدوا السميده اللي بقات عندي بوحدها تدريجيا باش تفتل لينا مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما سالينا الكسكسو ديالنا، فراه كيجي ما فيش حتى شي كواره، كيجي صافي نيشان. فالا بان لكم فيه شويه بحال طلاصق شويه ديروا ليه شويه ديال الزيت. بالنسبه لهنا انا عندي الكسكاس درت فيه شويه ديال الزيت باش ما يلصقش لينا كسكسو مني يتفور لينا التفويره الاولى. صافي وغادي نخليوه يتفور. غادي نديروه كامل، وكيف ما قلت لكم كتبقى الكميه حسب الرغبه ديال كل شخص. كيف ما كتشوفوا معايا ها الكسكسو ديالنا كيفور دابا. فكنبقاو كنحركوه شويه من التحت باش الطياب يوصل لينا حتى لداخل. فكنحركوه مزيان حتى يبان لينا الفار مزيان. بهذه الطريقه صافي نخليوه يكمل طيابو. فمن يبان لينا تيخرج البخار بزاف، يبان لك بدا كيطيب، فصافي ندوزو باش نديرو التفويره الثانيه ديك الساعه. من بعد ما سالينا التفويره الاولى ديال السميده ديالنا، فدابا غادي نضيفوا ليها الملحه بحال هكا. فكتبقى الملحه كيف ما قلت لكم حسب الرغبه وحسب الاختيار. وغادي نديرو الماء ديالنا صافي ونفوروه مزيان نفتلوه مزيان. كيف ما كتشوفوا فالطريقه سهله ما كياخذش الوقت بزاف. تقدروا كيف ما قلت لكم تعوضوا الكسكسو اولا اللي بغيتو، كيبقى داكشي حسب الرغبه. صافي بهذا الشكل كنعطيوها الماء مع التحريك. كيف ما قلت لكم الا شفتوها بحال دارت لكم كويرات كبار ما بغاوش يتفرقوا، ديروا لهم شويه ديال الزيت. انا هنا عندي ما فيها حتى شي حاجه، يعني الا تبعتوا هاد الطريقه فراه ما غاديش تخسر لكم نهائيا. طريقه جد سهله. وكيف ما تنقول لكم ما تنساوش التفايه ديالنا اولا البصله والزبيب من التحراك.
هي حتى هي بدات كتعسل كيف ما كتشوفوا. البصله غتبقى حتى البصله ما تبقاش تبان نهائيا. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي السميده ديالنا. فصافي كيف ما كتشوف كتجي مفرقه بزاف، يعني ما ساهله في الخدمه وما خدتش ليا الوقت بزاف. فدابا غادي نديرها في الكسكاس ديالنا وغادي نخليها تفور تفويره ثانيه. نخليوها واكيد دهنتها بشويه عاوتاني بالزيت باش كاع ما تلصق ليكم. كيبقى داكشي اختياري. مني نديروها تفور تفويره ثانيه ضروري مع التحريك المستمر باش الطياب يوصل لينا حتى السميده لداخل. صافي فدابا غادي نردوها فوق. واكيد انتبهوا للدجاج ديالكم واش عندكم المرقه ديالو كافيه او لا. فغادي ندوزوها. هذه هي الدجاجه ديالنا كيف ما كتشوفوا. فراه باقي عندي فيها البلول. دابا غادي نحط السميده ديالي ونخليها تفور تفويره ثانيه. اكيد غادي ما تنساوش هذه من التحريك، ما تنساوش التفايه ديالنا من التحريك. فانا ناقصه على البوطه باش تاخذ وقتها طياب وكاع ما تشوط ليا كاع ما تحرق. صافي بهذه الطريقه باش توجد لي. دابا غادي ندوزو نديرو التفويره الثالثه ديالنا. فصافي كندهنوا ديما الكسكاس بالزيت باش كاع ما يلصق لينا. صافي هاد الشكل نردوه يفور لينا التفويره الثالثه. صافي كيف ما كتشوفوا السميده ديالنا مطلوقه بزاف. فممكن نتوما الا بانت لكم ما مطلوقاش دوزوها في الكسكاس. اما الا تبعتوا الطريقه ديالي فراه اكيد ما غتحتاجوش الكسكاس نهائيا. انا ما احتاجيتوش نهائيا فبقيت بنفس الطريقه اللي وريتكم حتى ساليتو. فغنديروا التفويره ديالنا الكسكسو ديالنا يفور. بالنسبه للتفايه ديالنا فراها وجدات. صافي دابا بقات التفويره الثالثه ونقدموا الكسكسو ديالنا. فقبل ما ندير التفويره الثالثه حيت الدجاج ديالنا حيت كيكون طاب مزيان. فانا بالنسبه ليا الدجاج غادي نديرو في الفران. غادي ندهنو بشويه ديال الزبده. صافي وغادي ندخلو الفران ديالي يتحمر واحد شويه ونقدموه. فتيبقى هذا اختياري. انا كنفضلو ديما يكون محمر. بالنسبه لكم نتوما تقدروا ديروه تخليوه غير بحال هكا فرا شارب البنه مزيان ما يحتاجش نهائيا. يعني غنديرو ما غياخدش ليا الوقت في الطياب بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا ديجا حنا عطرناه. فتقدروا نتوما ديروا داكشي اللي عجبكم. ممكن لكم تدهنوه بالسمن ما تدهنوش بالزبده. كيبقى داكشي اختياري كيف ما تنقول لكم ديما. دابا غادي التفويره ديالي راه هكا تطلع والدجاج غادي ندفعو الفران باش يطيبوا قد ويبقاو سخان. ها هو الكسكسو ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. ها هو كيطلع. صافي غادي ندخل الدجاج ديالنا الفران دابا نيت. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي الدجاجه ديالنا من بعد ما خرجتها من الفران. فجات بهذا الشكل خليتها تحمرات. صافي الكسكسو ديالنا فار التفويره الثالثه. هنا انا سلقت البيض عندي هنا. فكيبقى حسب الرغبه يعني اللي بغيتو. فدابا غادي ندوز باش نسقي القصريه ديالي ونقدمها ان شاء الله. ها هما كيف ما كتشوفوا التفايه ديالي كيفاش ولات. فتعسلات مزيان حتى هي. الكسكسو ديالنا حتى هو فار. فدابا صافي غادي ندوز باش نقدمها ان شاء الله يا رب. كيف ما كتشوفوا معايا صافي انا كنحط الكسكسو ديالي ففار دابا ولا سخون مزيان. فغادي كيف ما كتشوفوا فجا محلول كاع ما جا فيه زعما مدقز اولا معجن. فجا محلول بهذا الشكل. فكيف ما قلت لكم تقدروا ديروا السميده عفوا ديروا زعما كسكسو في بلاصه السميده. كيبقى داكشي حسب الرغبه. صافي كنبقاو شويه بحال هكا حتى كنبردوه واحد شويه حيت الا وركنا عليه دابا كيجي بحال مدقز اولا معجن من الداخل. فكنبقاو بهذه الطريقه نبردوه واحد شويه.
عاد نكملوا التسليه. صافي كنحطوا الدجاجه ديالنا اللي حمرنا فوق الكسكسو، وكنبداو نسقيو. ما كيف ما قلت لكم من قبل انا درت الحمص معاه، فكنديرو من الفوق. فبالنسبه للتفايه ممكن ديروها في زليفه، زعما ما ديروهاش فوق الكسكسو، وممكن ديروها فوق منه اللي بغيتو. فانا كنفضل نديرها فوق الدجاج ديالي، كتجي قصعه معسله ورائعه. هذه الطريقه المعتمده عندنا من زمان، كيجي لذيذ. بالنسبه لكم تقدروا فاش كنتو كتحلوا كسكسو تحلوه بسميد بشويه ديال السمن. فانا ديجا درتو في الطياب، ما نحتاجش نزيدو نهائيا. صافي كنكملوا. فانا حاولوا كيف ما قلت لكم ما تسقيوش بزاف، يعني يكون داكشي حيت كل واحد وحسب الرغبه ديالو، واش ديروه مسقي بزاف اولا ديرو اولا ناشف. فكيف ما كتشوفوا كنزيد التفايه ديالي من الفوق ديال الدجاجه ديالنا بهذا الشكل. فكيبقى داكشي حسب الرغبه وحسب الاختيار. كيجي رائع. كيف ما كتشوفوا حتى التفايه جات معسله، يعني ما تغفلوش عليها من التحراك باش كاع ما تعطينا المروريه. صافي كنبقاو بهذا الشكل. نتمنى تجربوها ان شاء الله، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا فصافي دابا غادي نبدا نسقي القصعه ديالي. كيف ما قلت لكم ديروا هي مغرفه تقلال ديال سميتو ديال البلول، وحطوها من الاحسن في الزليفه. كاين اللي كيبغيه ناشف وكاين اللي كيبغيه مبلل بزاف، كيبقى داكشي حسب الرغبه ديال كل شخص. فكنبقى بهذه الطريقه حتى كنسالي القصعه ديالي. كنزينها بالبيض اللي سلقته من قبل، حتى هو كيجي رائع في المذاق وفي الشكل. كتشوفوا معايا هذه هي القصعه ديالي من بعد ما ساليتها. فكيبقى تزيين حسب الرغبه. انا بالنسبه لي عندي عائلتي كيبغيو شويه ديال الخضره، فرافقت معها شويه ديال القرعه حمراء وشويه ديال الخيزو. فكيبقى داكشي حسب الاختيار. بالنسبه لكم نتوما الا ما بغيتوش ديروها ممكن ديروا اللوز مقلي تلوحوه شويه فوق التفايه، فكيجي رائع حتى هو في المذاق، وكيبقى داكشي اذواق. نتمنى تكون فاتكم الفيديو ديال اليوم، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ونتمنى تخليوا لي التعاليق ديالكم والملاحظات اللي كنقراهم كاملين. ورمضان كريم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. هذه